اندي الغالي احمد التكريشي واحلى ادارة عندنا احلى اندي الذهب الما يشيل عمي، احلى امين الغالي وحمير المول الغالي واداره عندنا الغوالي. لك شد الليلة احنا بشيكاغو، اول مرة الي بشيكاغو. طبعا ال downtown هنا مثل ما تشوفون المحلات العربية والعراقيه كلها. على احلى المغرب العربي. دندنه بشيكاغو، راح اراويكم قبل وبعد. هسه انتم تشوفون المكان فارغ. نحن اليوم راح نسوي سهرة حلوة على العيد. جربنا هسه الكباب. طبعا كنت اتمنى اصور لكم قبل ما نخلص الاكل، بس خلصناه. اليوم راح نطلع وياكم من شيكاغو live. لا تنسون دائما قناة حنتوشيات بال like وال subscribe. راح اراويكم شيكاغو، ال downtown والطبيعة اللي بيها. طبعا اليوم احنا كنا بكباب house، كباب البيت العراقي. اكتب حنتوشيات بالعربي على اليوتيوب، روح على اليوتيوب لو على جوجل. حنتوشيات؟ ايه. وين اليوتيوب مالتك؟ بس طلع لي اليوتيوب اكتب لك. طبعا اليوم احنا ملتمين بدنا ناكل بهذا. اخذنا هسه صوره تذكارية مال شغل. احنا هنا دائما نطلع بمكان. اليوم هاي اول مرة لي بشيكاغو، اول مرة يعني التقي ويا ناس هنا همين. ايه. هذا خابر على ابو دندن. ابو دندن، ايوه احنا رايحين له والله. وصينا احنا خطار يمكم. هلا هلا. احلى سيولي يابا، احلى سوريا والعراق يابا وفلسطين والاردن. احلى اندي الغالي احمد التكريجي، واحلى ادارة عندنا، احلى اندي الذهب المايش يا عمي، احلى امين الغالي وحمير المون الغالي واداره دندن الغوالي. لكشن والصحبة الحلوة بعد روحي على راسي على راسي. هلا هلا مالك ما وفيت وياك، بيت الزعل بالشارع، وش مالك ما وفيت وياك، بيت الزعل بالشارع، بزرع الكرد معروف. ما تنسون قناة حنتوشيات بال subscribe ال like. ما تنسون. هلا وحسومي، هسه دا اقول لهم لا تنسون قناة حنتوشيات بال like وال subscribe. شلون الامور؟ فضل ونعمه. طبعا اكلنا اكل اليوم خرافي، كباب وتكه وشاورما. حناتيش. اي والله. احنا لما اديداسي يغور بينا. اي من يلحق على اديداس؟ طبعا اديداس الله يعطل الماطور مالك ان شاء الله حتى نخلص من يوميا منزل لنا فاصوليا وتمن وتشريب. يا مخلمه، هاي المخلمه هاي بالشغل يسووها. يلا حبايب. حبيبي هلا حسومي. لحشة والله المنيرة واللي مرته وعبت عذبه، واللي مرته ومتعذبه، يطلعها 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 ويا اخي. يلا سي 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 سي. يلا جاهزين؟ يلا. لو صغر الصوت الفاروق شفت سامر مضوية، ولو زرد صوت الفاروق. لا شنكو احنا ما بنعرف ونخوف نظروا عينك لا شنكو واحنا ما بنعرف ونخوف عالدوريات امدنا تفجر الدوريات. الله لا دائما ينزل اكل عراقي، واحنا هنا المغتربين طبعا اكثر شيء نحن الى الاكل العراقي بالاضافة لبغداد ولاي. فهسه احنا راح نكمل وياكم من غير مكان ونرجع. طبعا ذاك ابو المطعم وراي عنده محبس حلو قدام العالم كلها. يلا نكمل ونروح وياكم. هلا عموري، هلا. اليوم طبعا عموري طالع هو المغني، الحذاء والستره لاقات عليك، وحتى الحفظة اللي لبستها نفس اللون. هاي يعني هاي حصريا، هاي حصريا نفس اللون، يعني انا هم اصفر ترى. اي توارد خواطر. لا ابدعتي، لا احسبها علي، صدقني احسبها علي والله. لا شنو احنا نريد ان يلا شو نسوي؟ سلم. والله شايفك وانا شايفك مو اخوي، ما اول مرة انا هنا شرفك والله. مو صحيح؟ احنا هسه انا من DC، هو من نورث فيرجينيا، نورث كارولاينا، من تكساس، من جورجيا، العراق. كنا عراقيين كنا حيلة حبيبي. يا طير يا مسافر وصل لهذا الكلام، ميت حبيبك الليلة بد ما ينام، من عشرتنا ما نسينا، كل لحظة أفكر بيها والله عشرتنا ما نسينا. شعر مو شعر، قلنا شعر. يلا الشباب الطيبة. إذا سرك بحفظة تحير الناس، إذا سرك تحفظة تحير الناس، وإذا ناسك تعرفه بوحدك تحير. فرق بين اللي يسرك والتسر بيه، وحذار من اللي يقول لك سرك كبير. طيب يقول لك سرك كبير. غيرك ما شفت عبالك راح يعوف الماي، والله ما يعوف. وكل غيرك امس من بالي طلقته، غيرك شنو غيرك؟ غيرك المن جاي، غيرك هم جاني وجني ما شفته، بس انت وعلي وكلش قفلت عليه، ولو حطوا بصفك.